كنت مارق من هون، قالوا لي انت ريحة لبنان، بدنا ندوقك طعمة لبنان. بقى انا كمان بدي اقول لكم ميرسي، هيدي ريحة لبنان. كثير طيبة. ريحة لبنان، شمال لبنان كمان. رائعة. ريحة كثير حلوة. طعمة رائعة عن جد، الطعمة وال service. كثير طيب، الأكل خفيف ومبين نظيف، يعني فاخر من الآخر. شهادة مجروحة بصراحة يعني. يعني ولا ألذ من هيك أكل، بجنن بجنن بجنن. أنا من ورا البيتزا حسيت حالي بنابولي، وهي نابولي أفضل مدينة بالعالم مشهورة بالبيتزا. احنا تعودنا ناكل البرياني في المطاعم الهندية فقط، لكن بدنا نجربها في مطعم جوي بهذا الطعم، صراحة أنا متفاجئ جدا يعني.